ونعيب على أعزائنا السنة بقضية نظرية عدالة الصحابة، وأخذت المحور الرئيس الفكري العقائدي في البحوث العقائدية والكلامية والتفسيرية والحديثية والأصولية والفقهية في مذهبنا، ونقول كيف نتوقع عدالة هذا العدد وهذه الآلاف من الصحابة، وإذا بنا نعطي ونثبت العدالة لأضعاف مضاعفة عن أولئك. أعطينا العدالة لكل من انتمى وطبق عليه اسم التشيع زيفا وبهتانا، حتى من لا يعتقد بإمامة أهل البيت سلام الله عليهم، حتى من خرج عن أهل البيت وعن ولاة أهل البيت وعن إمامة أهل البيت، حتى من ادعى النبوة لنفسه، حتى من ادعى الإمامة قبل النبوة ثم ادعى الحلول والألوهية لنفسه، فضلا عن عدالة وتقديس الوكلاء والمراجع قبل الوكلاء والوكلاء والمعتمدين.